السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم حبايبي في مطبخ حبيبة للأكلات والحلويات. وحشتوني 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 توحشوني من الفيديو للتاني والله. النهاردة بقى هعمل ايه؟ طاجن فريك. بقالي كتير ما عملتوش فقلت اعمله النهاردة، ولازم اوريكم طريقتي في طاجن الفريك اللي انا بعمله. وعلى فكرة انا بعمله والله جميل، يعني كله بيشهد لي بيه، بس اهم حاجة برضو انتوا اللي تشهدوا لي وانتوا اللي تقولوا لي اذا كانت الطريقة حلوة ولا لا. انا قلت لازم النهارده اعمله معاكم عشان خاطر تشوفوا الطريقه اللي انا بعملها. بس طبعا اوعوا تنسوني في اللايك والشير والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ده لو عجبتكم الحاجات البسيطه والاكلات البسيطه اللي انا بقدمها. بس طبعا اعذروني عشان خاطر انا بقالي فتره ما بنزلش، تعرفين بقى المدارس والمذاكره يعني الواحد ما بيبقاش والله فاضي خالص. ولكن كل ما باجي ابقى فاضيه بحاول اصور حاجه او بحاول اتواصل معاكم عشان ما تنسونيش، وانا عارفه ان انتم متنسونيش وانا عمري ما انساكم برضو والله. نبدا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدا مع بعض المكونات ونقول ايه المكونات. انا الاول انا حاطه ايه، حاطه حله على النار اهو، حاطه على النار. خلي الحله بقى دلوقتي ما اقول لكم على المكونات. انا جبت هنا ده حوالي ربع كيلو فريك. انا مش هعمل كتير، تمام؟ انا هعمل يعني طاجن بس صغير حلو قوي. ربع كيلو، انت على حسب ما انت عايزه تعملي نص كيلو، عايزه تعملي كيلو، على حسب ايه الافراد اللي هياكلوا. انا عامله جنبها اكل، انا عامله جنبها طاجن لحمه، طاجن عكاوي انا عملته وقلت اعمل جنبها ايه الفريك. بس طاجن اللحمه على النار اهي، واللحمه دي النار برضو انا ايه هستخدمها في الطاجن، تمام؟ بس خليها دلوقتي. ادي ربع كيلو فريك وجبته وغسلته كويس، ولازم يتنقى كويس جدا جدا عشان الفريك بيبقى فيه زلط، بيبقى فيه حاجات كده مش نظيفه، فلازم بيتغسل كويس. وبعد ما تغسليه كويس تروحي جايه نقعيه، تسيبيه منقوع مثلا حوالي نص ساعه او ساعه عشان خاطر يبقى حلو معاكي ومفلفل. دي كده خلاص الفريك انا غسلته كويس ونقعته. هنا بقى هنا بقى ايه، بشرت هنا جزرايه صغيره، طماطمايه، بصلايه صغيره برضو مبشوره. دي اللي هيتحط عليهم ودي اللي هيديهم طعم. ونشوف بقى التوابل. هنا ملح، فلفل اسمر، بابريكا، كمون، تمام؟ فدي الحاجات المكونات اللي لازم تتحط عليها وبتدي طعم جميل. نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدأ مع بعض. نحط بقى شوية زيت، عايزة تحطي ايه شوية زيت، ونحط عليها شوية سمنة كمان عشان خاطر الزيت بيخليه يفلفل والسمنة بتديله طعم كده اهو. حط البصلة هلا عشان سخنت قوي فنجي ايه في البصلايه بقى كده ايه دوبك اول ما تبدا في السوا بتاخد لون، اول ما تبدا تاخد لون نروح حاطين عليها الفريك ومقلبينه. بس احنا دلوقتي خلينا مع بعض خطوه خطوه عشان خاطر مفيش حاجه ننساها. هي انت تحطي ايه بصلايه يعني صغيره، لا هتعملي ربع كيلو بصلايه صغيره، هتعملي نص كيلو بصلايه متوسطه، هتعملي مثلا كيلو حطي بقى لا بصلتين بقى كبار عشان خاطر البصل بيديها طعم. كده خلاص نبدا نحط بقى الفريك عشان خاطر ايه السخونيه، عشان انا بخوضكم بالايد وبعمل بالايد الثانيه من كده مش عارفه اكمل فيه.
هنصفي الميه كويس. نقلبها. نبدأ بقى نحط عليها الطماطم والجزر كده، نحط عليها معلقة الصلصة، نحط عليها البهارات قلنا عليها الملح والكمون والفلفل الاسود، ونقلبهم بقى كويس كده. عندك شوربة تمام، حلو، خير وبركة، حطي شوربة. ما عندكيش شوربة مفيش مشكلة، زوديها بمية والاتنين يبقوا ايه نفس النتيجة. بس طبعا الشوربة بتدي طعم. عندك الشوربة عايزة تحطي مرقة تمام مفيش مشكلة. نزودها مية بقى، نزودها مية كده بس كده. لا طبعا نروح من هنا طاجن اللحمة اللي انا عاملاه وناخد منه كده كبشة كده من الصوص بتاعه ونديها. ادي كده خلاص. سيبها بقى كده على النار لما يستوي، ما يدخل في السوا نروح حاطينه في الطاجن. تمام. عايزه بعد ما احطه في الطاجن عايزه تسيبيه على النار ماشي، عايزه تحطيه في الفرن وتغطيه بورق فويل براحتك اللي انت عايزاه. نقلبه كده. شوف كده الملح بتاعه. لا مظبوط. لا صدقوني الطريقه دي رهيبه، جربوها ومش هتندموا. لو جربتوها مش هتبطلوا تعملوا فريك. هو تغيير يعني، كل شويه الواحد بيزهق من الاكل، كل يوم بيفكر يعمل ايه. لا انت تعملي بقى الطاجن كده مثلا حاجه تغيير كده جنب الاكل، وتعملي مثلا جنبه، شوفي لو مثلا هتعملي لحمه ببصل هتعملي مثلا جنبه تعملي تحمري لحمه معايا لو تحمريها. لا اما في برضو طريقه برضو تانية، ممكن اللحمه تشوحي اللحمه وبعد ما تشوحيها تروحي حاطه عليها الفريك، دي برضو طريقه تانية. بس هو دخل في مرحله الايه الغليان. كده بعد ما يخلص بقى هروح حاطاه في الطاجن، خليه على النار بس كده. خليه بقى كده، نخليه شويه كده مثلا حوالي 10 دقايق وبعد كده نحطه في الطاجن. كده خلاص طاجن على مرحله الاستوى خلاص اهو. نعمل ايه بقى؟ نحط هنا على النار على العين هنا جنب الطاجن، نروح جايبين الفريك. الطاجن يكون الطاجن على النار، مولعين عليه النار يكون سخن كده. كده ده اهو. نعمل بقى ايه؟ نجيب بقى حتى اوريك الحمرا دي، مش اعذروني عشان مكنتش لسه. نحط بقى كده عليها حته اللحمه. يا نهار ابيض على الجمال. طب الزمه ده مش هيفتح النفس؟ الزمه ده مش هيخليكم تعملوه وتجربوه؟ صدقوني الطريقه دي جميله جدا هتعجبكم قوي. بصوا شكلها. الطاجن خلاص استوى، الفريك خلاص. هو ناقص بس ان انتوا تدوقوه. بصوا الجمال، بصوا استوى ازاي بقى دايب دوب. صدقوني الطريقه دي جميله ولونه تحفه، واللي اجمل كمان الطعم. بس انتوا هتعرفوا الطعم لما تجربوها وتدوقوها، وساعتها بقى ايه تدعولي.
بس طبعا اوعوا تنسوني في اللايك والشير والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. ده لو عجبتكم الاكلات البسيطه اللي انا بقدمها. واقول لكم بقى السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.